الكتاب راح ندوام على البيت. حماد يعني بدكم تحفرون بير. ايه. نزرع نزرع قطين، نساوي ثوم، نساوي بصل، نساوي خضرة. زراعة تبلش عندنا من الربيع. والله ماشي حالها حاليا. كان ما جتنا الدودة لسه الوضع ضابط. دودة القطن والخضرة رجعت تطلع دودة تاكل المندورة من جوا. نزرع مندورة، باذنجان، فليفلة. نجيب مية بجحاش مشان الزراعة، 10 كيلو، 15 كيلو. ايش بدنا نسوي؟ هذا خليه مشان يشروه عاسي، صار عاسي عاسي. هذا مشان والله مني صرت من سر نشتغل بالزراعة. قبل ما في مدارس، قبل متخلفين العرب ما يخلونا. والله ما عندي كل حلم، حلمي اشتغل بس هذا، اشتغل بالبيت، بالزراعة، بالغنم، إذا عندنا غنم. هذا بزر الفول، السنة الأخرى جاي نزرع. لازم تبقى استلام، استلام بيا. شيل الغلط، شيل الغلط.